طيب ليش يا مو ليش؟ والله اللي بدها تفتن علي لأما شو عم يصير عندي بالبيت، ما لها قاعدة عندي بنوب بنوب. دوبي بتقلعيها من البيت؟ ايه بقلعها وبلع امها وبقلعك الك كمان. بتقلعيني الي يا مو؟ ايه بقلعك وستين بقلعك، طالما ناخخ راسك لمرتك. الله يسامحك يا مو، الله يسامحك. ما بدك تاكل ابن عمي؟ لا ما بدي زهرة، بدي اروح شوف شلون ارضي لطفية وامها ورجعها على البيت. لا تعذب حالك، ما رح تجي معك، ولعندي لهون ما لفوت بنوب. شلون يا مو؟ مثل ما سمعت عصام، وهذا اخر كلام. بس يا مو هذا الحكي ما بيصير. والله اللي بيطلع من البيت غصبا عني ما بيرجع غصبا عني. يعني هلا لطفية بدها تضل عند امها؟ روح دبر راسك، استأجر لها بيت لحبيبة قلبك لطفية. هلا هذا حكي بينحكى يا مو؟ والله أنا اللي عندي قلته. الله يسامحك يا مو، الله يسامحك. ابن عمي لا تروح ان شاء الله. لك ان شاء الله بيموت ابن عمك على هالعيشة، أنا من وين بدي لحقها؟ من هون ولا من هون؟ حلوا عني يا حلوا عني. إيه ما بخليها ترجع.